بعدما أنهينا الحصة الأولى المتعلقة بالثقافة الشعبية وامتداداتها وإرهاصاتها، سنمر إلى درس السيميائيات لفائدة طلبة الفصل الخامس دراسات عربية بالكلية المتعددة التخصصات بخريبكا، جامعة السلطان مولاي سليمان ببني ملال. هذه الفرصة التي نتيحها لطلبتنا من خلال هذه الدروس، الهدف منها تقريب التصورات المهمة التي تزخر بها هذه الدروس وهاتين الوحدتين بالضبط في انسجام تام مع الوحدات الأخرى التي يعرفها مسلك الدراسات العربية بكليتنا. الحديث عن السيميائيات يجب أن يقودنا حتما إلى الأصول النظرية والتعريفات الممكنة التي أعطيت لهذا العلم. أولا، يجب أن نعي بأن في المدرسة السيميائية هناك نوعان: نوع لاتيني شيده دي سوسير ومهد له من خلال جمع شتات مجموعة من القضايا والمقولات التي عرفت منذ العصر اليوناني إلى عهده، والتي أشار إليها في كتابه كور دو لينغويستيك جينيرال، والتي تتمحور أساسا حول مقولته الشهيرة: يمكن تصور علم يدرس حياة الأدلة داخل المجتمع سنسميه علم السيميولوجيا من اليونانية سيميون. فهذا العلم الجديد والقديم في نفس الوقت، ولكنه لم يتبلور كنظرية إلا مع مجيء دي سوسير الذي نجده قد أعطى مجموعة من المفاهيم التي سينطلق منها غريماس ورولون بارت، وهي الكلام واللسان، وهي من المبادئ الأساسية التي يمكن أن ننطلق منها لبناء تصور عام حول درس السيميولوجيا. في الوقت الذي كان ينبش فيه دي سوسير في هذا العلم الجديد، كان في الضفة الأخرى وبالتحديد في الولايات المتحدة الأمريكية عالم جيولوجي يهتم بمسألة الأرض، وهو شارل ساندريس بيرس، الذي بالعودة إلى الفكر اليوناني والمدرسة الأبيقورية ومدارس أخرى استطاع فعلا، وبالعودة إلى المنطق تحديدا، استطاع أن يمهد لعلم جديد سماه السيميوتيقا. نحن أمام مفهومين منسجمين في الحقيقة، ينتميان لنفس الجذر اللغوي، يهتمان بنفس القضايا، لهما مناعة فكرية وعلمية في مقاربة النصوص والخطابات والعلامات وما إلى ذلك، وهما علمان يهندسان بطريقة علمية. الأول منتسب لدي سوسير نسميه سيميولوجي، وهو من أصل لاتيني وجد ضالته في اللسانيات. والعلم الثاني الذي مهد له دي سوسير اسمه سيميوتيك، وهو ذو اتجاه فلسفي منطقي. العلمان معا انسجما في فترات لاحقة، فترجم إلى اللغة العربية بسيميولوجيا، سيميوتيقا، علم العلامات، سيميائيات، علم الرموز، وهي مسميات كما يقول أستاذي عبد المجيد نوسي تعني قضية واحدة، وهي الاهتمام بالدلالة وشكل تبلورها وبالمعاني الإنسانية العامة
وبطريقة علمية لتحليل النصوص والخطابات. بالعودة إلى كتابات ومقالات الأستاذ عبد المجيد نوسي، بالعودة إلى كتابات الأستاذ سعيد بن قراض، بالعودة إلى كتابات مصطفى الشاذلي، بالعودة إلى كتب محمد مفتاح، بالعودة إلى كتابات أمبرتو إيكو، بالعودة إلى الكتب النقدية لرولان بارت، يمكن أن نستشف مجموعة من القضايا. القضية الأولى تتعلق باللغة، القضية الثانية بالتواصل، القضية الثالثة بعملية التأويل، القضية الرابعة المرتبطة بالسيميوزيس. إذا أردنا في الحقيقة أن نتحدث عن هذه القضايا كلها، يمكن أن نتحدث في الحقيقة عن مسارات متعددة لعلم واحد يفكك التسنينات المختلفة في الكون. هنا يمكن أن نتحدث عن يوري لوتمان وفك شفرة الثقافة على المستوى الكوني. يمكن أن نتحدث عن نظرية غريماس في السرد، ونظرية رولان بارت حول إمبراطورية العلامات، لأنه عالج قضية الضحك والبكاء واللعب والرياضات المختلفة وإمبراطورية العلامات كاملة داخل نسيج الحضاري العام. ويمكن ها هنا العودة إلى كتاب لامبير دي سين، أو بالتحديد إلى كتاب أسزد الذي ترجمه متأخرا الأستاذ محمد بكري سنة 2018، وهو كتاب ضخم جدا من حيث الزخم المعرفي والثقافي الذي يميز هذا الكتاب، والذي نزيد فيه بارت يجرب قضايا وعدة منهجية مستمدة من التحليل النفسي، مستمدة من النظرية السوسيولوجية، مستمدة كذلك من علم الإناثة ومن نظريات الأنثروبولوجيا المختلفة. ومن هنا فإن الأساس النظري الذي اتكأت عليه النظرية السيميولوجية من الناحية الإبستيمولوجية هي لسانيات دي سوسير، اللسانيات الاجتماعية، السوسيولوجيا، علم النفس التحليلي مع فرويد وخاصة مع جاك لاكان الذي تحدث عن لا شعور والأحلام، وعن الهندسات اللغوية المختلفة ومنطق الأشياء، وعن المقولات داخل الأحلام، وعن المقولات داخل اللا شعور، مما جعل بارت يهندس هذا الكتاب وهو يقرأ رواية سارازين قراءة علمية دالة، لأنه اعتمد على المستويات الرمزية التي توجد في اللغة، المستويات الإيحائية التي تميز اللغة، المستويات التفسيرية التي تميز اللغة، طباع الشخصيات، الإجابات الجزئية، الإجابات المعلقة، كما تحدث عن طباع هذه الشخصيات وعن مميزات هذه الشخصيات. وها هنا وكأننا مع فكر متعدد ومختلف يؤدي في النهاية إلى دراسة الكل الدال داخل الخطاب الروائي. غريماس حينما تحدث عن السرد تحدث عنه من وجهة نظر مختلفة، أولا من حيث التقطيع لو ديكوباج من خلال الفضاءات الدامجة والمدموجة ليسباس انغلوبون اي ليسباس انغلوبي، تحدث عن مفهوم العامل والفاعل لي زاكتون، تحدث كذلك عن نظرية الزمن والتزمين لو طون اي لا تومبوراليزاسيون، تحدث عن نظرية الاندماج الزمني واللا اندماج الزمني لومبراياج سباسيال اي لو ديبراياج سباسيال، تحدث عن مفاهيم السخرية ليروني، تحدث كذلك عن التناص لانترتكستياليتي، وهذه القضايا ستجدونها في مقالة الأخيرة التي
وزعتها عليكم عبر الواتساب أو في منصة الجامعة، اللغة آلية للتواصل في الحقل اللساني والسيميائي، لا داعي لتكرارها. وستجدونها كذلك في مقالتي التي صدرت سنة 2017 حول آلية المحادثة في رواية عزوزة. اللغة داخل الحقل السيميائي هي كل ما هو رمزي، ما هو ثقافي، ما هو تعبيري، والذي يمس من ناحية الجانب السطحي ويمس من جهة أخرى الجانب العميق. والمحادثة في الرواية من ناحية السرد هي تلك العلاقات التي أشرنا إليها مطولا، التي توجد بين القائل وبين المقول له، أي بين عامل التواصل الأول وعامل التواصل الثاني، لبناء قضايا ومتتاليات تميز هذا السرد على مستوى الشكل، على مستوى الدلالة، على مستوى المعنى، على مستوى المورفيمات المختلفة التي تتحكم في إنتاج الدلالة، على مستوى وجود هذا العامل، على مستوى مظهري، على مستوى تواجدي، على مستوى تغلغلي في الحكاية، وفي أنماط السرد المختلفة، وفي التبئيرات المختلفة التي تمنحها عمليات السرد داخل الخطاب الروائي. ثم المحادثة، وهذا هو المهم، هي القدرة على بناء قيم ثقافية وسوسيو ثقافية داخل الخطاب. ومن هنا فإن السيميائيات أعطت أهمية خاصة للغة. اللغة باعتبارها نواة مورفولوجية قادرة على فضح كثير من القضايا المغيبة داخل المجتمعات. اللغة أيضا لا تعكس هوية الكاتب الحقيقي، وإنما تعكس هوية الكاتب الواقعي. اللغة أيضا هي فعل واحتجاج. اللغة أيضا تمظهر سطحي وتمظهر عميق. اللغة أيضا نسق تعبيري خاص تعبر به الفئات الموجودة داخل خطاب ما عن حاجاتها، عن آمالها، عن خطاباتها المختلفة. ومن هنا فإن اللغة من الناحية السيميائية ليست فعلا تواصليا فحسب، ولكنها فعل للاحتجاج. وأشرنا في درس السنة الماضية إلى أن بارت قال كلمته المشهورة جدا حول اللغة، ولا داعي لذكرها الآن، وهي تثبت الوقائع كم هو سخيف رفض المجتمع. يمكنكم العودة إلى درس المناهج السنة الماضية لتقفوا عند هذه القولة بالضبط، لا داعي لأن نستهلك من خلالها الوقت. ومن خلال هذه القضايا كلها يمكن الحديث على أن اللغة هي المحرك لعمليات التناص، وعن اللغات الجماعية بمفهوم بيير زيما التي تتفاعل وتتجانس داخل خطاب ما. وما على المحلل في درس السيميائيات إلا أن يستشفها وأن يقوم بإعادة تسنينها للوصول إلى المعنى الكلي المميز لخطاب الرواية. الرواية كذلك اللغة كذلك داخل خطاب الرواية مسؤولة عن بناء الصور النووية. هذه الصور النووية التي تحضر مرات كثيرة كأيقونات ديزيكون، تحضر كذلك كتموجات وظلال، تحضر كذلك كألوان، مما يجعل الرواية فسيفساء متعدد من الكلام، سواء ذاك الكلام المنتمي إلى اللغة الدارجة. وقد أشرنا إلى هذه القضية في إطار الحديث عن الثقافة الشعبية، واستشهدنا بديوان عبد الرحمن المجدوب وبمسرحيات مختلفة اعتمدت على هذه اللهجات وعلى الأمثال في إعطاء هذه الأجناس التعبيرية الأخرى هذا التعدد والاختلاف. وكذلك الصور تحضر من خلال
ما تقوم به هذه الشخصيات وهذه العوامل داخل الخطابات الروائية والخطابات المسرحية والسينمائية وما إلى ذلك، والمعاني التي يمكن أن نستشفها من خلال هذه الصور. دامت لكم مسرة القراءة وحب الدروس، وشكرا لكم، وإلى اللقاء في فرصة قادمة.